Lesson number 14. Tashdeed with Sukoon. مروا ميم را زبر مر را و پیش رو مروا ربي را با زبر رب با یا زیر بی ربي مدت ميم دال پیش مد دال تا زبر دت مدت حقت حا قاف پیش حق قاف تا زبر قت حقت خفت خاف زبر خف فتا زبر فت خفت تبت تابا زبر تب باتا زبر بت تبت تخلت تا زبر تا خالام زبر خل تخل لام تا زبر لت تخلت قدمت قاف دال زبر قد دال ميم زبر دم قدم تا پیشتو قدمت والصبح وصاد زبر وص صاد با پیش صب والصبح حاضر حي والصبح والشمس ووشين زبر وش شين ميم زبر شم والشم سين زير سي والشمس والشفع ووشين زبر وش شين فا زبر شف والشف عين زرعي والشفع بالصبر با صادر بالصاد با زبر صب بالصبر رازر بالصبر وقف بالصبر والصيف والصاد زبر والصاد يا زبر صي والصي فازر في والصيف والليل ولام زبر وال لام يا زبر لي واللي لام زلي والليل والتين وتا زبر وتا يا زيتي والتي نون زيني والتين والزيتون ووزا زبر وزا يا زبر زي والزي تاو بيشتو نون زيني والزيتون سجيل سينجيم زي سجيم يا زيرجي سجي لام دو زيلين سجيل سجين سينجيم زي سج جيم يا زيجي سجي نون دو پیش نون سجين منفكين ميم نون پیش من فكا زبر فك منفك كاف يا زير كي نون زبرنا منفكين فإن الجنة فزبر فا همزة نون زير إن فإن نون لام زبرنا فإن الجيم نون زبر جن نون زبرنا فإن الجنة تا زبرت فإن الجنة لحب الخير لام زلي حبا بيش حب لحب با لام زربل لحب الخايا زبر خي راذر لحب الخير إذا السماء انشقت همزة زرء ذال سين زبر ذس إذا سين زبر سا إذا السا ميم ألف زبر ما همزة نون بيش إذا السماء شين قاف زبر شق قاف تا زبر قد إذا السماء انشقت ما الطارق النجم الثاقب ميم طا زبر مطا ألف زبر طا مطا راذر مطار قاف نون بيش قن نون جيم زبر نج مطارق النج ميم ثا بيش مسا لزبر ثا
الطارق النجم الثاقب قاف زرقي با بيشبو ما الطارق النجم الثاقب وقف ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس ميم نون زر من شين را زبر شر من شر غلام زر من شر واو سين زبر وس وولي زبر و من شر الوسواس سين لام زر سل من شر الوسواس خانون زبر خن نون الف زبرنا من شر الوسواس الخناس سين زيسي من شر الوسواس الخناس وقف من شر الوسواس الخناس